عارفين انا بحب وقت الغروب قد ايه؟ أو وقت الشروق برضو مش الغروب بس. دي اللي هي التمشية بقى اللي ايه، اليومية بتاع الغروب. فقلت اما اتمشى معاكم شوية كده. انا واحد بيحب يتمشى زي ما انتوا عارفين كل يوم. وجايب برضو على سؤال برضو سألني كتير اللي هو يعني ايه اصعب حاجة انت قابلتها اول ما جيت عندك؟ يعني ايه اصعب حاجة انت قابلتها اول ما جيت؟ فالإجابة هو في حقيقة الأمر يعني إن أغلبية الحاجات أغلبية الحاجات بتكون صعبة في البداية، الأغلبية يعني 99% من الحاجات اللي أنت بتقابلها هنا أول ما بتيجي بتبقى صعبة. ليه بقى؟ لأن الحاجات دي أوريدي أنت ما اتعودتش في بالك إنك تعملها لوحدك، من أبسط حاجة لأصعب حاجة. أنت فاهم؟ فبالتالي بتواجه صعوبة جدا إنك تعملها، لأنك بتعملها لوحدك والأول مرة. من أول إنك يعني تركب مواصلات، أو مثلا اللي هو حابب تروح مكان معين تروح تسأل عليه، لحد أي حاجة مواعيد إيه كل حاجة يعني. وهقول لكم برضو إيه الحل برضو للموضوع ده. فكنت حابب أعرف يعني من أصعب الحاجات اللي هتشوفها أو اللي قابلتني أول ما جيت هنا، إنك مش عارف تتعامل مع الناس. يعني إزاي مش عارف تتعامل مع الناس؟ مش إنك مش عارف تتكلم اللغة، لأ، اللي هو أنت مش عارف تفهمهم، وهما مش عارفين يعني يفهموك. وكمان يعني اللي هو انت عاوز توصل لهم حاجه بس هم مش فاهمينها، لان هم عندهم مثلا ايه، يعني عندهم إيه، يعني هم وجهه نظرهم غير وجهه نظرنا. في حاجات كتيره مختلفه ما بيننا، فانت صعب قوي انك تعرف تتاقلم معاهم في البدايه. دي اصعب حاجه قابلتها. وحاجه تانية برضو يعني الواحد برضو بيقابلها اول ما بيجي، اللي هو ما بيعرفش يعمل اي حاجه لوحده. بيبقى الموضوع صعب شويه ومعقد، خصوصا ان هو جاي لوحده وما عندوش مثلا اصحاب هنا او حاجه. بيبقى الموضوع معقد شويه. يعني حابب مثلا تجيب مثلا تشتري حاجه، تجيب خط، تحجز ميعاد، تعمل الكلام ده كله، انت مش عارف انت هتعمل ايه. انت ما بتبقاش عارف اي حاجه، لدرجه ان اللي هو انت مثلا لو عاوز تروح مكان معين يعني مش هتعرف هتروح ازاي ولا تعمل ايه، فبتسال. بالرغم ان الحاجات دي هي مش صعبه، بس يعني لدرجه يعني هي بس بمجرد انك بتعملها اول مره، فهي انت بتحس انها صعبه. يعني من ابسط حاجه اصح حاجه عندك حجز اي مواعيد، مثلا تحجز ميعاد تسجيل، او تيجي تحجز مثلا ميعاد اقامه ليك، بتحس برضه ان الموضوع صعب ومعقد. يبقى محتاج حد يوجهك، حد يساعدك، حد الكلام من ده. وزي كمان ايه، اللي هو انت ما بتعرفش تتعامل الناس مع الناس في البدايه، حتى لو انت لغتك كويسه. بس يعني ما تعرفش بقى هم بيشوفوك ازاي ولا انت بتشوفهم ازاي. فدي برضه بيبقى موضوع صعب شويه بصراحه. يعني الواحد بصراحة كان مفكر يعني إن مجرد شوية ألماني معاه في البداية كده هيقدر يمشي بيهم الدنيا ويمشي بيهم نفسه والكلام من ده. طلع الموضوع يعني عكس كده تماما. يعني من أول يعني إيه، أنت من أول ما وصلت مثلا، يعني الموضوع مختلف عننا. أو أي مصلحة حكومية مثلا برضه الموضوع مختلف عننا برضه. كل حاجة بمواعيد، وأنت لسه ما تعرفش حاجة. عندنا في مصر مثلا واحد كان ممكن يخلص اي حاجه مكالمه تليفون، يروح يسال بتاع، يروح بدري شويه. هنا لا، الموضوع مختلف تماما. تروح اي حته يقول لك احجز ميعاد وتعالى، احجز ميعاد وتعالى، وانت مش عارف اي حاجه حرفيا. يعني من اكبر الحاجات اللي هي قابلتني صعوبه هنا اول ما جيت الحاجات الحكوميه، الاوراق والكلام من ده. الحل ايه بقى بتاع الكلام ده كله؟ بصراحه هو بصراحه حقيقه، انت لو عندك صديق هنا مثلا انت جاي عليه، هو هيسالك الامور دي كلها ويعمل لك كل حاجه. طب لو لا بقى تعمل ايه؟ والله الحل الامثل اللي انا شايفه انك هتروح الجامع. ايوه ده انسب مكان واحسن مكان بصراحه. هتروح الجامع، هتعرف على ناس كويسه هناك، هتساعدك جدا في اي حاجه، في التسجيل على حاجه، في تقديم لحاجه، تسالهم اي حاجه انت عاوزها حرفيا. فهو ده الحل، انك تروح الجامع اول ما تيجي هنا. انت خليك انت جاي على الله، ما عندكش حد اصحابك، ما تعرفش اي حاجه هنا. هتعمل ايه؟ اول حاجه هتعمل عنها، هتبحث على اقرب جامع ليك وهتروح بقى هنا على طول. هتكون في الجامع ده، هتعرف على ناس كتيرة، ناس كويسة بجد بتساعدك بجد. يعني حرفيا هتساعدك في كل حاجة انت عارف يعني محتاج تعرفها. حجز ميعاد، مش عارف ايه، كل حاجة هم يساعدوك فيها. بس هو ده يعني الحل المثالي او الحل الاحسن يعني. بس كده. و
اتمنى يعني محدش يعني لما يجي ان شاء الله ويعني ايه، واي حد جاي جديد برضو يعني ربنا يكرمه ان شاء الله، وما يقعش في اي صعاب ولا كلام من ده، ويعدي على خير. لان بصراحه هي اصعب فتره بتبقى أصعب اول فتره دي، يعني حتى لو الواحد معاه فلوس لسه جاي ومعاه فلوس، بس دي اصعب فتره بتبقى اول فتره، على ما الواحد يتاقلم كده وياخد على البلد والناس وتصرفاتهم وتعاملهم والكلام من ده والمواعيد وي. بس هي اصعب فتره الاولانيه. قلت اجاوبكم على السؤال ده، لان السؤال ده اتسالني كذا مره. وانا اعتقد جاوبت فيه قبل كده، بس يعني حبيت اجاوب فيه باستفاضه يعني. لانه اغلب الحاجات اللي هتقابلها هنا هتواجه فيها صعوبه، لانك اول مره تعملها. يعني درجه حتى الطبخ، حتى درجه اي حاجه هتواجه فيها صعوبه. بس الحل انك هتروح على الجامعه على طول اول ما تيجي المسجد. هتعرف ناس كويسه هتساعدك، يعني هتعرفك كل حاجه. هتبقى في حاجات، يعني حاجات انت عمرك ما كنت تعرفها لما ما كنتش رحت المسجد، حقيقه والله، عن تجربه يعني. وبس، وانا كده كده اصلا كنت تحت يعني. انا زي ما انتم عارفين الواحد بيحب ينزل يتمشى شويه. بحب انا وقت الغروب، شايفين عامل ازاي. بحب وقت الغروب وقت الشروق. فقلت برضو اما اجاوبكم على السؤال ده. بس اتمنى تكونوا استفدتوا، وتقولوا دعوه حلوه عشان واحد عنده امتحان. فيلا، سلام. شايفين الغروب عامل ازاي، تحفه.